وسلاح الجو المسير والقوة الصاروخية في القوات المسلحة اليمنية، عمليتين مشتركتين في البحر الأحمر ضد سفينتين تابعتين لشركات انتهكت قرار حظر الدخول إلى موانئ فلسطين المحتلة، وهما سفينة إلبيلا وسفينة أول جنوة. وتمت عملية الاستهداف بعدد من الطائرات المسيرة والصواريخ البالستية والبحرية، وكانت الإصابة دقيقة بفضل الله. نفذت القوة الصاروخية والقوة البحرية في القوات المسلحة اليمنية عملية عسكرية مشتركة استهدفت حاملة الطائرات الأمريكية إيزنهاور في البحر الأحمر، وقد نفذت العملية بعدد من الصواريخ المجنحة والبالستية، وكانت الإصابة دقيقة ومباشرة بفضل الله.